بسم الله. هذه تكون واحد المراجعة ديال Adobe Photoshop اللي عاد درنا في الدرس الاول ديالنا. ملي كندخلو ل Adobe Photoshop كنلقاو هاد الواجهة، فحال التطبيقات ديال Adobe كاملين. مثلا لقيت فتحت Illustrator لقى نفس الواجهة، غير اللوغو اللي كيتبدل. هاد الواجهة كما قلنا كتعاوني في Adobe. كاين جوج ديال البوطونات، كاين هاد open كنقدر فيه نمسح بها شي تصويره ولا شي design عندي déjà في ال PC. هاد new file كنعدل واحد ال projet جديد، وهنايا كنلقى déjà ال projet اللي كنت خادم عليهم ولا كنتو خادمين على شي بروجيات من قبل. ملي كنعدل new projet، قلنا هادو مقاسات على حسب الخدمة ديالي. ما كنت مثلا كنت نخدم شي مقاس ديال ال print، غنلقى مقاسات standard مثلا بحال A4، A6، A5، غنلقاهم هنايا نيشان. مثلا كنت خدام في ال digital ولا شي site web، غنلقى المقاسات standard ديال ال site web هنايا. مثلا ال MacBook Pro 13، عاوتاني بحال التليفونات iPhone 8، iPhone 7، على حسب. لا ما بغيتشي كنجي نعدل المقاسات ديالي من هنايا الا كانوا عندي مقاسات خاصين ديالي. قلنا اول حاجة كنعدلو هي inside سيد واحد. يمكن من هنايا نبدلو السمية ديال ال projet، مثلا نعدلو ياسر. من هنايا كنقدر نبدل المقاسات الا كانوا عندي مثلا شي مقاسات ديالي. نقدر مثلا نعدل 1080 على 1080. نقدر هنايا كنبدلو الوحدات. قلنا لو كنا خدامين في ال digital كنخليو بالبيكسل، لا كنا خدامين على مطبعة ولا شي حاجة ديال المطبوعات نعدلو اما المليمتر اما السنتيمتر. هاد ال orientation كتبدل لي واش بغيت الكانفا ديالي ولا ال artboard ديالي اللي كنعدل فيها الخدمة ديالي، واش تكون افقية ولا عموديه. هاد ال resolution قلنا من اهم الحاجات اللي في Photoshop. لو كنت خدام على شي حاجة ديال ال digital، شي حاجة ديال ال social media، غنخليها اما 72 اما 150 على حسب، باش ما يكبرليش الحجم ديال الملف بزاف ونقدر نابلوديه في ال social media، ماشي مشكل الا كان عندي غير 72 ولا 150. اما في المطابع خاصني نعدلو ضروري 300. قلنا علاش؟ حيتاش المطابع خاصهم ال qualité وخاصهم ال file يكون كبير باش هو كيقدر ياخذ لي اكبر عدد ديال الالوان. نفس الحاجة في ال RGB وال CMYK، ملي كيكون عندي غير في l'écran ولا في ال social media ولا اي حاجة تبان في écran بعداك، سواء كانت PC ولا تليفون، نعدل RGB. الا كنت خدام في المطابع نعدل CMYK. هنايا كنعدلو ال canvas size ديالنا، يمكن نبدلو اللون ديالها، اغلبية يخليوها ابيض صافي. ملي كتسالي كتعدل create، نرجع هادي 1080، نرجع هادي حتى هي 1080، نعدل create. ملي كتعدل create قلنا الواجهة ديال ال workspace ديالك، محطة العمل ديالك، على حسب. انا قلت لكم اغلبية خليوها essentiel، essentiel فيها كلشي. قلنا لا قدر الله وتخسرات لكم محطة العمل، مثلا مسحتي شي حاجة بالغلط، تمشي لهنايا عاوتاني لهاد ال icône هادي غتعدل reset بحال redémarrer. هانتينا عدلتيها غادي يطلعوا لك عاوتاني نفس الحاجة، تعدل redémarrer الاشكال ديالها. قلنا اهم حاجة في Photoshop هي ال layers، هي الطبقات، هي انني نفهم الطبقات ديالي ونفهم كيفاش كيخدموا، نفهم كل حاجة كيفاش خدامه عندي، نفهم باللي Photoshop راه طبقه فوق طبقه فوق طبقه، واي حاجة عدلتها راه كتحسب طبقه. عدلت هادي غتزيد لي طبقه هنايا، عدلت مثلا واحد المربع تعدل لي طبقه، والطبقة الفوقانيه راه كتغطي على التحتانيه. الا كانت المربع كبير على الدائرة، الدائرة ما تبانش، بغيت نجيبها كنبرك عليها وكنجبد وكنطلع، هيا رجعت لي الدائرة ديالي دابا الفوقية. شنو شفنا اخر؟ شفنا بلي هاد ال option bar هما هاد الادوات هادو غير كنتفرعوا فيهم كثار، ولا مثلا نسيتهم ولا شي حاجة. وشفنا الادوات ديال ال sélection، اول حاجة شفناها هي الادوات ديال ال sélection. نفتحو دابا شي تصويره، كتمشي ل open ولا contrôle O. قلنا من بعد ما غادي تعدل ديك open غادي تجبد مثلا التصويره اللي بغيتي تخدم عليها، مثلا تعدل هيدا تبرك عليها تسيليكسيونيها وتعدل open، وغتعدل open تفتح لك. بغيتي تفتح عاوتاني شي وحده اخرى، رجع عاوتاني open، تختار التصويره اخرى اللي بغيتي، مثلا تصويره الورده اللي كنا شفنا في القسم. ونشوفو دابا الادوات ديال ال sélection. قلنا في ال sélection كاينين بزاف ديال الادوات، كاينين بعض الادوات بعدا هما الاولى هادو sélection على شكل مربع، ولا sélection على شكل دائرة، ولا sélection على شكل خط افقي، ولا شكل عمودي. دابا هنايا نقدر نعدل هاد ال sélection هادي كما قلنا. لاحظتوا معايا هادي sélection، شتي ملي كتشوف اي حاجة فيها ابيض وكحل هادي راه sélection ماشي مربع. مربع نقدر نعدلو بحال هيدا، هذا الشكل هذا مربع، هادي sélection. sélection شنو كنقدر نعدل بها؟ كنقدر مثلا نمسح، نعدل، نمسح هادي بعدا، نعاود نعدل مثلا sélection، نقدر نمسح التصويره ديالي. ولكن قلت لكم علاش عطاتني هادي، حيتاش ما عنديش، عندي ال background ملوكيه، عندي فيها القفل. شي خصني عاد خصني نرجع layer عاديه، كتبرك عليها جوج مرات كترجع layer عاديه. دابا نقدر modifier فيها، دابا نقدر نمسح ديك البلاصه. ولا كيما قلنا لا عدلتي alt backspace اللي هي alt delete كيعمر لك اللون الفوقاني، control backspace كيعمر لك اللون التحتاني. هاد الالوان هما هادو اللي هنايا. الا بغيت نبدلهم مثلا نبرك عليها جوج مرات ونبدلها. دابا الا عدلت alt control backspace غادي تعمر لي بالصفر. دابا راه في التصويره ديالي راه عدلتها normalement، راه عمرتها بالصفر. كنرجعو control Z باش كترجع للوري. لا بغيتي تحيد ال sélection كتعدل control D. شنو شفنا يا اخر؟ شفنا هاد الادوات هادو، شفنا هاد ال lasso tool، قلنا اداة حرة باش كن sélecter الحاجة. كنقدر نعدل ال sélection عاوتاني. من الحاجات ديال ال sélection نقدر نعدل copier عليها، مثلا نعدل ن cliquer باليمين بال souris نعدل layer via copie. انا عدلت copier عليها. دابا لا مسحت هادي راه تبان لي غير ديك التحديد اللي كنت عدلت انا. من هنايا نقدر نعدلو بزاف ديال الحاجات كما شفنا. نقدر مثلا نبدل اللون، شي نبدل اللون ديال الوردة، نعدل بزاف الحاجات اللي غادي نشوفوهم من بعد. نرجع control Z، control Z، نرجع نمسح هادي، delete layer 1. الحاجة الثانية ال polygonal lasso tool، يمكنك sélecter شي حاجات اللي كيكون فيهم زوايا قائمة، دي كتكون بحال خط مستقيم اللي كتبرك. هادي فينا تعداو الا كانوا عندي الانحناءات، الانحناءات خاصني نبقى ماشي معاهم نقطة بنقطة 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 بحال هيدا. الا كنت باغي نكمل ولا نعدل ال sélection ديالي بال polygonal lasso tool. مور ما كتسالي صافي، مثلا نقولي سالينا، عدلت ال sélection ديالي، خاصك تجيبها حتى الاخر وترجع. انا عدلت ال sélection ديالي هنايا، عاوتاني نقدر عاوتاني نعدل layer via copy ولا layer via cut ولا نعدل new layer على حسب انا شنو بغيت، ونعدل la modification اللي بغيتي. هذا شفنا هادو اللي قلنا. كملنا كاين هاد ال magnetic lasso tool، هادي قلنا كتكمل لي حتى هي كتعدلي بالالوان، كتحاول تعدلي sélection بالالوان، كنبقى يبارك وكتكمل لي. ما كان اغلبيه ما كنحتاجوهاش حيت كاينين بزاف ديال الحاجات اللي احسن منا وكيعدلوا تقريبا نفس الحاجه اللي كيعدلوها. هادي كت sélecter لي بالالوان حتى هي بال AI، كنقدر نعدل ال sélection بحال هيدا. كاين هاد ال object selection tool، control D باش نحيد sélection. object selection tool خاصني بعدا، علاش ما بغيتش تعطيني، علاش عطاتني بحال هيدا؟ حيت انا م sélecter هاد ال layer هادي، م sélecter هاد الغصن اللي عدلت، وهي ملي عدلت هذيك الغصن ما لقات فيهش تعدل ال sélection. خاصني نبرك على الحاجه على التصويره ديالي اللي عامله فيها ال sélection عاد نعدل. دابا ملي نعدل لا تخدم لي، شتا هو sélecta لي الورده ديالي، نقدر نعدل la masque ونحيدها. شتي هو sélecta لي مزيان دغيا دغيا، اسرع طريقه. هادو من الحاجات اللي مزيانين في فوتوشوب في les versions الاخرى، هما انهم سهلوا عليكم بزاف ديال الخدمه. دابا كاينين بزاف مثلا فحال هاد ال quick selection tool اللي كيتحكموا بال AI وكتقدر تعدلو، كتخرجوا لك مزيان. علاش عطاتني دابا هادي مثلا؟ حيتاش كيفاش كيعدلوا هاد ال AI هاد التطبيقات الاخرى هادو كي sélectيو بالفرق ديال الالوان. يعني كل ما كان عندك ال background واضحه على اللون اللي قدام، مثلا البياض نافي على البياض ما غاديش يت sélecta لك شي، sélectات لي ديك البياض حيت ما عرفتش الفرق ما بين البياض ديال الخلفيه والبياض ديال ال objet اللي بغيت نعدل انا. بطبيعه الحال هي دابا هي كيكونوا فيهم بعض ال défauts بعض المرات، حيت بعض المرات ماشي جميع التصاور كيكون فيهم الخلفيه واضحه على التصويره، كون بعض المشاكل. مثلا كنقدر نعاوطهم بال lasso tool ولا ال polygonal lasso tool على حسب انا شنو بغيت. لا عدلت زائد، لا عدلت shift راه تبان لكم واحد زائد هنايا، ها هي واحد زائد بانت حدا lasso tool. لا عدلت alt راه غادي ترجع ناقص. مثلا كنقدر نقص، انا بارك على alt وبارك على هذيك، ونقدر نعوض ال sélection ديالي شي تعوضت. عاوتاني نفس الحاجه هنايا، نقدر مثلا نعوض ال sélection ديالي، نبارك على alt نجبد هيدا. نعاود sélection ديالي. هادي lasso tool، polygonal lasso tool، الاغلبية ديال الروتوشات. لما صدقات شي واحدة من هادو ديال ال quick selection ديال ال AI، كنعدلو des retouches دغيا دغيا ب lasso tool، polygonal lasso tool. دابا نمشيو لل magic wand. هادي من اقدم tools اللي كاينين في des sélections فوتوشوب. هادي كانت شحال هادي وما غاديش تحتاجوها دابا. هادي شنو كانت المبدا ديالها؟ انك كتحدد لك على حسب اللون. مثلا بركتي في الحمر، تحدد لك اي حاجة فيها الحمر. ولكن ال tolerance هي اللي كتلعب دور. هاد ال tolerance كل ما زدتيها، كل ما كتسمح نتينا لهاد الاداة هادي انها تزيد في اللون الاحمر وتزيد تكمل مثلا اللون بياض وتزيد ال orangé مثلا، بحال الحمر اللي هنايا. هاد الحمار، كاين هاد الحمار وكاين التفرعات ديالو، الفوقي والتحت في الجنب. نتينا ملي كطلع ال tolerance، كتقول له زيد في ديك التفرعات. مثلا طلعت شي 255، مع نعدل هنايا، مع نبرك مثلا، شتي اختار لي هادي كاملة، حيت اختاريت بحال اختاريت له جميع الالوان، قلت له تفرع لي في جميع الالوان. لا عدلت مثلا غير 20 وعدلت هاد الحمر، هذا الحمر مغلوق، شتي اختار لي الحاجات اللي فيها الحمر مغلوق، حيت هاد الحمر ماشي فحال هاد الحمر. صافي. وشفنا ال crop. ال crop المبدا ديالو بحال اي مبدا فين كتعدل شي edit في التليفون ديالك ولا شي حاجة كتقطع. ودابا لا جيت نعاوتاني نعدل ال crop، راه ما لقى والو. لا بغيت نرجع، خصني نعدل contrôle Z. نعدل بعدا هادي contrôle Z، نحيد من هادي. قلنا لو وقعت لي مثلا، لا بغيت نزومي، اما كنبرك على هاد ال zoom هنايا، كنبرك هيدا، وكنبرك في alt لا بغيت نرجع، ولا كنبرك على alt نيشان وانا بارك مثلا في ال move tool، كنبرك على alt وكنزيد بال souris، ديك البوطونه اللي في الوسط ديال ال souris كنزيد بها. وهادو هما ال pixels ديالنا اللي كيكونوا خدامين بهم في فوتوشوب. كنقدر نرجع ونزيد. هي فين كتزيد لي؟ فين كاينه ال souris؟ شي دابا ال souris اللي جبتها في هاد الورده، هاد الورده الحمر اللي هنايا، ملي غنزومي غتمشي تزومي لي في ديك البلاصه. صافي. مثلا نقول انا وحلت هنايا وما عارفش فين هي انا، باش نعدل contrôle zéro. غنعدل contrôle zéro، رجع لي، يعدل لي recentrer التصويره ديالي، وغادي يرجع للبلاصه ديالها. صافي. نتمنى نكونوا عندنا مراجعه شاملة داكشي اللي شفنا في الحصة الاولى. نتلاقاو في الحصة اللي ماجيه ان شاء الله.